الجزائر تشوهو، الشعب فرحان من طنجة للقويرة، ها هما تقصاو، بقاو عاطينا غير الهضرة وجابوها في راسهم. تهنينا من هاد الجزائر. ها حقا قال لك البطولة هي اللي خسرت الجزائر، ماشي الجزائر هي اللي خسرت البطوله، ما فرقه ما والو الى اخره. قهاوي ديال المغرب كاملين فرحانين، كلشي كيغني 1 2 3 bye bye l'Algérie. الهضرة كاملة اللي قلت دابا كندخلوا لمواقع ديال التواصل الاجتماعي كنلقاو كلشي تيهضر بها. في هذه الحلقة غادي نقول لكم علاش وصلنا لهاد الهضرة هذه كامله. ربحنا ولا خسرنا مع الموريتانيا، يعني قلت لك نحبسوا كرة قدم في الجزائر، نحبسوها، نغلقوا، قال نهبطوا كاع les rideaux تاع كرة قدم، واحد ما يجي يتكلم امام البلاطو هذا، ما نزيدوش نجيو ليه. وقعت خسارة تاريخية ديال الجزائر ضد موريتانيا، حتى شي واحد ما كان متوقعها الا موريتانيا. كان اقصاء تاريخي للمنتخب الجزائري، ثلاثة ديال الفراقي اللي غادي يدوزوا في ال groupe وما دازش الجزائر، بقاو في الاخير هما الاخرين في المجموعة ديالهم. فاش نهضر على الاتحاد الجزائري لكرة القدم، عنده ثاني اكبر ميزانية في القارة كامله، كنهضر تقريبا على 30 مليون ديال الدولار، واحد 27 بالضبط الى جمعتي الميزانية ديال اتحاد كره القدم ديال تونس وديال جنوب افريقيا وجمعتيهم ما يعطيوكش الميزانية ديال الجزائر. الجزائر هما الثانيين فايتين نيجيريا وتحت المغرب، وسطر ليا مزيان على هذيك تحت المغرب. دابا علاش نايضه هاد الحيحه هادي كاملة على الجزائر وعلى بلماضي وعلى اللعبة وعلى رياض محرز وهاد الروينه كامله، وعلاش وصل هاد الهجوم الشرس عليها؟ حيت بكل بساطة قبل ما تتبدا هاد la CAN ومور ما كتبدا la CAN، الاعلام ديما كيعطي l'attaque. بقاو كيغوتوا على البيلانتي وقالوا بلي غيرفعوا دعوه ضد الاتحاد الافريقي وانهم تظلموا، كان خاصهم بيلانتي وما خداوش. هاد الماتش الاخير ضد موريتانيا، الدقائق الاخيرة كلهم بقاو كيغوتوا، وكنشوفوا جمال بلماضي كيغوت من داك ال carré على الحكم. امام الجمهور الجزائري. الفار، المطالبة بالفار، المطالبة بالفار، البلايلي في اشارة للفار، ارجع للفار، يطالب بالفار، وين الفار؟ فقاطعوا الاحتفالات والجوائز اللي تعطاو في la CAN في مراكش، قاطعوا la CAN في الاتحاد الافريقي، قالوا ليه انت كتساند المغرب وانت مع المغرب وحنا غادي نقاطعوا الاحتفالات. والرئيس ديال الجامعة ديالهم فمو قالها. المدرب ديال تنزانيا اللي اصله من الجزائر، قبل ما يلعب ضد المغرب خرجوا بدا كيقول ان الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم كتعطي الرشوه، انهم شارين la CAF وانهم كيشريو الحكام، وقال واحد الهضرة لا اساس لها، ووقفوا 8 ديال الماتشات. دابا راه ما كيدربش تنزانيا، والاتحاد التنزاني تبرى منه وقال هاد الهضرة اللي قال حنا ما عندنا منها تداخل. وما كانوش كيذكروا الاسم ديال المنتخب المغربي فاش كانت ملعوبه ال Coupe du monde في قطر، كانوا كيقولوا اسبانيا تقصد ضد شكون الله اعلم. ما خلاوش المنتخب المغربي يشارك في la CHAN ديال العام اللي فات، نظم عندهم، والجامعة ديالنا داو اللعابه حتى المطار وكانوا كيتسناو autorisation من عند الجزائر باش تطير الطيارة من المغرب وتهبط عندهم، قالوا لا. ومن ديما هما هكا، اتهموا فوزي القجع بالكولاسه. وفي هذا الماتش اللي خسروا ضد موريتانيا واللي خسارة تاريخية وخايبه، كان هاد باتريس موتسيبي رئيس الاتحاد الافريقي والرئيس ديال الكاف جالس مع الرئيس ديال جامعه كره القدم موريتانيا، وشوية جمال بلماضي مور الماتش كيتهم الرئيس ديال الجامعة الموريتانيه انه هبط وبدا كيهضر مع الحكام. La ligne appartient aux arbitres, au quatrième arbitre et aux entraîneurs. Quand je vois le président de la fédération qui vient tout le match haranguer l'arbitre et qu'on lui dit: mais vous vous rendez compte ce qu'ils sont en train de faire, et que tout le monde m'esquive, tout le monde fait semblant de pas comprendre, l'un après l'autre, l'un après l'autre. Je l'explique à tout le monde, à l'extérieur, sur le terrain, en rentrant dans les coulisses. J'explique ça à tout le monde et tout le monde fait semblant. Où on a vu dans le monde, dans le football mondial, un dirigeant descendre, parler avec les arbitres de touche, et ils font comme si de rien. واش حتى هنا عاوتاني مؤامره؟ واش حتى هنا عاوتاني هجوم؟ واش حتى هنا عاوتاني المغرب؟ هذا اخوتي كيتسمى عقلية الضحيه. هاد العقلية ما يمكن لك تربح فيها لا في كره، لا في business، لا في السياسه، لا في حتى حاجه. وحتى الاعلام ديالهم كان شاعل واحد الفتنة من قبل. كنتمناو هاد المسؤولين في كره القدم في الجزائر تولي عندهم روح المحاسبه، ملي توقع شي حاجة ما خاصش يلصقوها في شي حاجة اللي خارجيه، خاص يحاسبوا راسهم هما الاولين. بدا من نفسك هو الاول عاد نوض تشكي، اما الا كنتي تبقى تشكي من الاول غادي تخسر. وكنتمناو الخير للمنتخب الجزائري وان شاء الله يرجعوا اقوى، ومبروك للمنتخب الموريتاني. الله غالب، انتم les Mauritaniens، message برك لخوتنا الموريتانيين، تاكلوا في الغلة وتسبوا في المله، يعني ما لعبتوش كاع بالون، كي لحقتوا l'Algérie وليتوا تعرفوا تلعبوا بالون. صحتكم، واش غنقول لكم؟ مريض طيح ديالي، مريضه مسكينه مريضه. المهم انا نقول انا كمواطنه جزائرية كمشجعه، الله غالب.